ايه يا بطوط؟ حاطه ايدك على خدك ليه؟ ايه اللي مزعلك؟ يعني مش عارفه مالي؟ والله العظيم ما اعرف. ايه اللي مزعلك؟ طب قولي لي. ايوه يا اختي، اعملي نفسك عبيطه. ابنك ضناكي سايباه كده، ولا بتسالي عليه، ولا بتعرفي بيعمل ايه، ولا بتجري وراه عشان حتى تاخديه. ايه قلبك بقى حجر؟ اتعلمتي القسوه يا بنت؟ ايه اللي حولك كده؟ ده انت حتى ما بتقوليلناش على اللي في راسك. مالكيش اهل خلاص؟ هو احنا عدوينك ولا عدمتينا؟ ايه يا ماما اللي انت بتقوليه ده؟ طبعا لا، بس هو الموضوع مش بالبساطه دي. حلو قوي. ايه بقى هو الموضوع؟ علشان احنا ما بقيناش فاهمين حاجه. احنا نعرف اللي اسامه عمله والحاجات اللي مضاكي عليها، ولما قعدنا مع المحامي علشان يشرح لنا قال لنا ان احنا علشان نرفع دعوى ضم السيف لازم يا اما تطعني على الامضه يا اما ندفع الفلوس اللي هو سحبها من الحساب بتاع الشركه اللي كان